مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم والرفيق. وانتحر الإخوان حين وجد الناس هذه الهوة السحيقة بين ما يقول الإخوان وبين ما يفعلون، بين ابتسامتهم التي كانوا يوزعونها على قارعة الطريق لكل من هب ودب قبل الثورة، وبين هذا التجهم الذي سكن وجوههم بعد أن جلسوا مكان جلديهم. وانتحر الإخوان حين تصرفوا وكأنهم طائفة ذات عرق مختلف أو مذهب ديني أو حتى دين مغاير، حين باعوا للناس الوهم قائلين نحمل الخير لكم ولدينا مشروع النهضة. وانتحر الإخوان حين ظنوا أن مصر الكبيرة العريقة يمكن أن تدخل طيعة خانعة في عباءتهم أو عباءة جماعتهم الضيقة المهترئة الخشنة الرخيصة. انتحر الإخوان حين التقوا من جديد أو ألقوا من جديد بكل أوراق اللعبة في يد الولايات المتحدة الأمريكية، متناسين المثل المصري العبقري الذي كانوا يرددونه هم أنفسهم أيام حكم مبارك: المتغطي بالأمريكان عريان. انتحار الإخوان انطفاء الفكرة وسقوط الأخلاق وتصدع التنظيم. بعد الفاصل. وينطلق الكتاب من فكرة مفادها أن ما كان فيه الإخوان من ارتفاع وحيازة للسلطة كان مجرد صعود إلى الهاوية وليست لحظة التمكين كما ظنوا. ويقدم الكتاب أدلة وبراهين على ذلك من خلال مقالات ودراسات تتناول مظاهر السقوط الأخلاقي للجماعة، ولماذا فشل الإخوان في إدارة الدولة، ومدى تغير الصورة النمطية لهم في المخيلة الشعبية من الإيجابية إلى السلبية، وتأثير ذلك في مستقبلهم، وعلاقة الإخوان بالجيش وسيناريوهات تطورها قبل الثورة وبعدها، وحجم الخلاف مع شباب الثورة، وكيف تم الخروج عن المشروع الثوري والتعامل مع ما جرى باعتباره فرصة للجماعة وليست ثورة للشعب المصري لها مطالب ومبادئ محددة واضحة. انتحار الإخوان انطفاء الفكرة وسقوط الأخلاق وتصدع التنظيم. لضيفنا الكريم الروائي والباحث في علم الاجتماع السياسي الدكتور عمار علي حسن. دكتور عمار، أهلا بك معنا في هذا اللقاء. يعني ربما حضرتك الكتاب انتهيت منه قبل الموجة الثانية من الثورة 30 يونيو تحديدا. كان يعني هذه الرؤية والتنبؤ بسقوط حكم الإخوان أو الانهيار. ربما أريد أن قبل أن نبحر في الكتاب أن نقرأ أو نفك رموز العنوان. انتحار الإخوان، المنتحر هذا يملك أن ينهي حياته بنفسه. فهنا حضرتك كنت بتقول دايما هم يحملوا فكرة انتهائهم في نفس تنظيمهم وأفكارهم، انطفاء الفكرة وسقوط الأخلاق وتصدع التنظيم. هل تفك لنا أولا رموز العنوان؟ أنت تتحدث عن انتحار الإخوان وليس قتل الإخوان أو مقتل الإخوان أو اغتيال الإخوان. نعم. أنت تتحدث عن أن طرفا هو الذي أنهى حياته بنفسه واختار الطريقة التي ينهي بها الحياة. نعم. أنا أتصور أن فكرة الإخوان رغم أنها مرت 85 سنة حتى الآن في التاريخ المصري، إلا أنها ولدت ميتة، بمعنى أن محاولة حصر الإسلام في تنظيم وادعاء أن هذا التنظيم هو جماعة المسلمين وليس جماعة من المسلمين، نعم صحيح، هو خطر شديد. زائد الانتقال من فكرة الدعوة وفكرة الخلفية السلفية والحقيقة الصوفية إلى فكرة السياسة والصراع على السلطة، والانتقال من العمل السلمي إلى العنف عبر التنظيم الخاص، ثم استخدام التنظيم مطية أو أداة في يد أنظمة وحكومات متعاقبة في تاريخ مصر، ابتداء من حكومات الأقلية قبل ثورة 52، وبعضها هو الذي فتح فروع للإخوان في كل مكان حتى يواجهوا حزب الوفد، حزب الأمة المصرية وقتها. وانتهاء بحسن مبارك الذي كان يبرم معهم الصفقات ويستخدمهم فزاعة للغرب، مرورا بعبد الناصر الذي ساعدوه على وقف الحياة الحزبية، ثم حاولوا أن يبتلعوه فانتصر عليهم، نهاية بالسادات الذي أخرجهم إلى الحياة مرة أخرى فقتلوه،
أو أحد التنظيمات الخارجة من عباءتهم، لأن كل هذه التنظيمات خارجة من عباءة هذه الفكرة قتلوه. عبر هذا التاريخ كانت فكرة الإخوان تحمل بذور فنائها، لكن اسمح لي يا دكتور، اتفضل. كانت محتاجة لحظة اختبار. نعم نعم. ليه؟ لأن قبل ثورة يناير كان الإخواني إما، أو صورة الإخواني في نظر الناس، نعم، إما أنه مناضل أو شهيد أو متدين، أو ضحية. نعم، ومتدين. ويحمل الخير نعم، المصلح صحيح وخير كل صحيح. الناس. نعم. فلو صرف أو لو أنفق منافسو الإخوان أو خصومهم تريليون دولار حتى يبينوا للناس حقيقة هذا التنظيم ما أفلحوا. صحيح صحيح. لكن الإخوان بأنفسهم وبصعودهم إلى السلطة حققوا هذا الهدف لخصومهم. صريح العبارة، أنا أتذكر يعني من المقولة اللي كتبتها يمكن بعد فوز مرسي مباشرة، أتذكر جملة في مقال كان في اسمه رسالة إلى محمد مرسي، كان إياك أن تعتقد أن هذه منحة، فأنا أراها محنة في ثوب منحة. يعني هي محنة. صحيح طبعا. ثم كتبت مقالا كان عنوانه الاغتيال الثاني لحسن البنا بعد فوز مرسي بشهر. فوز مرسي والاغتيال الثاني لحسن البنا، بمعنى أني هذه ليست المبادئ التي ندى بها حسن البنا. في اغتيل البنا في فبراير 49، فاغتيل المؤسس الجماعة. محمد مرسي بأصول الحكم بيغتال الجماعة. نعم. لسبب بسيط. أنت وصلت إلى السلطة دون أن تكون مستعدا لها، يعني لم نعرف ونحن يعني لم نكن بعيدين عن هو كشخص رئيس أم الجماعة يا دكتور؟ كله، الجميع كله. محمد مرسي لكن قيل إنه هو ليس هو الذي كان يحكم يعني. صحيح. لا هذا صحيح. نعم. أنا متأكد من أنه لم يكن هو الشخص الذي يحكم، بس هذا عيب فيه. يعني وهذا لكن هذه طبيعة الجماعة، هذا أن يسمع ويطيع. حمل أمانة ليس صحيح. على استعداد. أنا قلت له مرة قبل يعني المرة الوحيدة اللي شفته فيها قبل إعلام فوزه، قلت له إذا أردت أن تنجح يجب أن ترقق الحبل السري بينك وبين جماعة الإخوان. قلت له أنا أتخيل لو أن السادات في مكانك كان هياخد هذا القرار، رئيس لمصر وليس رئيس للجماعة، مجرد عضو في جماعة الإخوان أو قيادي في جماعة الإخوان. أمامك 3 خيارات. خيار التحالف مع المجلس العسكري ضد الثورة، وهذا خيار بائس وبائر وفيه خديعة وفيه نهاية وفيه فشل، لأن الثورة لها مطالب لا يمكن لأحد أن يؤيدها. وخيار الدخول في صراع مفتوح مع الجيش، وهذا خيار النهاية. قلت له أنا هقف مع الجيش، وإحنا كلنا هنقف مع الجيش عشان تبقى الأمور واضحة، والشعب المصري كله هيقف مع الجيش. صحيح. لأن الجيش هو جيش المصريين، يعني الجيش قوامه الرئيس إحنا. والسيناريو الثالث هو التوافق واعتبار المؤسسة العسكرية جزء من المشروع الوطني، والاستجابة لمطالب الثورة واحتواء الثوار، مش احتوائهم لتدجينهم، لا، تبني مطالبهم، وان انت فعلا اللي انت وعدت بيه المصريين تعمله. صحيح. لكن للاسف هو غريب جدا يا دكتور، كل الخيارات كما حضرتك طرحتها امامه، والتجربه التي سبقت امامه، وامور كثيره جدا امامه. بس هو بدا حتى ليس له حق التفكير في هذا الكلام. بدا عاجزا حتى عن مجرد أنه الشخص الذي يفكر في هذا الكلام. لكن الجماعة يفكر له، اسمح لي، الجماعة وصلت إلى الحكم يا دكتور، وهذه مفارقة يعني وتنهار. يعني ربما هذه السنة الصعبة التي مرت على المصريين كانت من حظ مصر في الحقيقة، أن تكشف كل الأوراق وأن تتغير هذه الصورة الحقيقية، تكشف وتبدو على السطح. اسمح لي، لماذا سقط الإخوان هنا إذن، وكيف تحولت الصورة لدى الشعب المصري من الإيجابية إلى السلبية؟ هم الإخوان بيتحدثوا عن مؤامرة كانت ضدهم، يعني هم يعودوا بالسبب السقوط إلى المؤامرة. وأنا بقول إن نمرة واحد، السياسة في أي زمان ومكان لا تخلو من تآمر، وربما كانت هناك مؤامرة، لكن كانت مؤامرة مضادة على مؤامرة، وهي مؤامرة الإخوان في ابتلاع الدولة أو إخوان الدولة المصرية. لكن السبب الحقيقي الذي أسقط حكم الإخوان هي العيوب الذاتية في الفكرة وفي التنظيم وفي الحركة وفي الخبرة وفي التعامل مع الدولة. يعني على سبيل المثال، هذا السقوط الأخلاقي المروع الذي وجده المصريون عن الإخوان، أن الإخوان في مرحلة الاستضعاف اللي بسميها أنا مرحلة التمسكن، يختلف عن الإخوان في مرحلة التمكن. الشخص الودود
الطيب المهادن الذي يحدثك عن السلام ويحدثك عن الصبر ويحدثك عن الدعوة وعن الله. هذا الشخص ذاته بمجرد وصولهم إلى الحكم وجده الناس يتبدل. جمهور شاف وجوههم التي كانت تظهر أو تطل من الشاشات الزرقاء قبل ثورة يناير، وتلك التي بعد تمكينهم من الحكم، وكيف كانت تزداد تجهما وغطرسة كلما حازوا موقعا جديدا في هذا عام التمكين يا دكتور فعلا في مؤسسات كثيرة جدا كان منهم الوزراء وأيضا مدير الإدارات وأمور كثيرة جدا بدأوا يتحولوا وزمايلهم يشوفوهم وانت تبقى شايف ان انت في إدارة. يعني أنا مثلا جالي شاب من وزارة التعليم وكان منزعجا جدا بعد فوز محمد مرسي بشهرين، وقال لي هناك زحف لا تتخيله على وزارة التعليم، وهناك مستشارين معينين يقال أنهم لا يتقاضون أجرا، وهذا وهم لأنهم يأخذون مكافآت خاصة من الحساب الخاص أو من الصناديق الخاصة، وحتى لو لم يكن يتقاضى أجر فهو يعمل على أخوانة التعليم. فقلت له طيب ما هو دي فيها نهايتهم، لأن كل مؤسسات الدولة احنا عندنا 6 مليون عامل في الجهاز البيروقراطي بيعولوا أكثر من 30 أو 35 مليون إنسان. فأنت عندك يبقى الشخص وزوجته وولاده. قلت له يعني هذه الرؤية في 30 مليون مصري هيبقوا حنقين عليها. إن كل موظف في إدارة يرى إن في واحد تعين مدير عام أو خد منصب لمجرد إنه إخواني مش صاحب استحقاق وجدارة. هنا كان يعلن أنه أي إخواني سوف يمكن فقط لأنه إخواني مش بغض النظر عن إمكانيات. صحيح. فقطعا دي عملت نوع من ليه؟ لأن أنت قبل كده مثلا كانت الهوية مش واضحة، هلامية غير محددة. ما بتقولش انت ان انا بمكن فلان عشان هو يساري ولا اسلامي ولا شيوعي ولا حتى حزب وطني، واخد بالك؟ يعني كان الفساد في قدر من النعومة والانسيابية، وكان الكل يشعر انه من الممكن ان يغرف من هذا الفساد. لكن انت جعلت الفساد، حتى الفساد خصخصته، اصبح الفساد حكرا على فئة بذاتها، فهذا خلق حنقا شديد. طبعا ايضا سقط الاخوان نتيجة ان الناس فوجعوا في الهوة الكبيرة بين القول والفعل. يعني قالوا مثلا على سبيل المثال لدينا مشروع نهضة، صحيح، سنستطيع جلب 200 مليار دولار لمصر فور تولينا، صحيح، أو بزمن قياسي. بعد الثورة طلع المهندس خيرت الشاطر بنفسه اللي هو كان الراجل الأول في الإخوان، وقال هذه مجرد أفكار أولية لي. رحت أنا ساعتها حتى قلت مشروع الفنكوش، ودي طلعت عليهم إن هم حتى الفنكوش يا دكتور في الفيلم طلع حاجة تتاكل، لكن في اللي احنا شفناه طلع يعني مجرد لسه فكرة. لكن اسمح لي يا دكتور، فكرة ان يعني فكرة هذا الانهيار، وايضا ال 100 يوم الرئيس وعد بعد 100 يوم حاسبوني على 5 ملفات من اخطر الملفات لم يتحقق فيها شيء الا بشكل متواضع جدا، وربما الشوارع اتكنست مرة واحدة في ال 100 يوم، وقال اننا حققنا ب 85% و65% وارقام غريبة جدا. وعلى فكرة يا استاذ، انا لما قال 100 يوم والله كنت في اكثر من ندوة وكتبت وخرجت في اكثر من برنامج وقلت لا، هو نظلم محمد. يعني اذا كان محمد مرسي لا يعرف فنحن نعرف. هو يظلم نفسه اذا تعهد بحل المشاكل في 100 يوم، و100 يوم لا يستطيع اي فرد كان في مصر، لا مرسي ولا غير مرسي ولا الاخوان ولا اي جماعة، انها تحل هذه المشاكل. واحنا مش هنقدر نحكم عليه ما اذا كان رئيسا ناجحا بشكل كامل او فاشلا بشكل كامل من 100 يوم. بس ال 100 يوم مؤشر. ايوه طبعا هتدينا مؤشرات عما اذا كان هذا الرجل يتحرك في الاتجاه الصحيح، يضع قدميه على اول الطريق السليم ام يذهب عنه طريق الصواب. وهذا هو ما ثبت، ان عدت ال 100 يوم. اسمح لي دكتور، لم تجد ربما كان يعني كانوا على طريق آخر لم نعلمه أو نعلم منه الآن بعض الأمور في فكرة التخابر الدولي وأمور كثيرة جدا، وأولي 14 مليون جنيه في العام للطعام فقط، يعني مليون وكذا طعام بشكل شهري. على أي حال علاقة الإخوان بالجيش يا دكتور يعني ربما مرت بفترات يعني متباينة قبل وأثناء وبعد، كيف تراها الآن أو كيف سجلتها في الكتاب؟ شوف الإخواني الجيش بالنسبة له كان صندوق مغلق. الجيش كان عنده 4 خصائص بتخيف الإخوان عبر تاريخهم قبل يناير. الجيش منظمة مغلقة أو مؤسسة مغلقة على الإخوان. أي شخص بيثبت
انه ينتمي لتنظيم الاخوان او الجماعه الاسلاميه والجهاد ما يدخلش الجيش. فهم بعيدون عن الجيش. نمرة 2 ان الجيش مؤسسه غايه في التنظيم. هم اذا كان الميزه او الافضليه لهم على بقيه القوى المدنيه والاحزاب الموجوده في التنظيم الشارع، والحشد. نعم صحيح. قدره على الحشد. الجيش عنده تنظيم صارم طبعا اكبر بكثير طبعا من ثروته. 3 الجيش كان مسلح. ف وبالتالي القفز الى السلطه لابد ان تمر عبر بوابه المؤسسه العسكريه في مصر، وهم ادركوا هذا تماما. وبالتالي كانوا يروا من تجربه 54 ان الجيش هو الذي يقف حجر عثرة امام ابتلاع الدوله او الوصول الى السلطه على الاقل. نمرة 4 ان الجيش مؤسسه داخل مصر لها جمهورها. نعم طبعا. ولها شرعيتها. مؤسسة مصرية وتعمل في النور يا دكتور طبعا. ولها يعني تجارب وسوابق يعني مشهود لها. والجيش ليه حيثية دولية. يعني انت عندك الجيش المصري زي الجيش الامريكي زي الجيش الايراني زي الجيش السعودي. الجيش بيبقى يعني بيبقى ليه اتصالاته الدولية مع نظراء او الجيوش النظيرة. نعم. وزير الدفاع يكلم وزير الدفاع. وهذه الاتصالات بتساهم في صناعة القرار الخارجي في السياسات الدولية بشكل عام. المؤسسات العسكرية لها دور. دي 5 خصائص في الجيش كانت تخيف الإخوان من المؤسسة العسكرية. أيضا تاريخ الصدام بين الطرفين. يعني الإخوان حسب بعض الإحصاءات تقول أن عدد أعضاء الجماعة وصل إلى نصف مليون شخص سنة 52 قبل ثورة يوليو. وكانوا يعتقدوا خلاص يعني الحكم قد دان لهم. ياما كانت مصر قوامها 18 مليون. وكانوا مشغولين بالحياة السياسية أقل يمكن من العدد اللي هو ينتظم في جماعة الإخوان. وقامت ثورة 52 وهم وقفوا إلى جانبها حتى يبتلعوا الضباط الأحرار، ضباط صغار، وظنوا أن هؤلاء الضباط سيأتمروا بأمر الإخوان وأنهم ينفذوا مشروع الإخوان. وزي ما قالوا أن السيسي إخواني قالوا عن عبد الناصر أنه كمان إخواني. لكن خطابات عبد الناصر كان يكتبها سيد قطب في بيته في حلوان. وكان سيد قطب جاي وزير تربية في إحدى الوزارات. المشكلة جت لما عبد الناصر عنده مشروع وعنده تصوره أنه شايف أن المشكلة الأكبر لمصر في الوقت ده هي العدل الاجتماعي. مصر كانت بتعمل مشروعات لمقاومة الحفاء. كان أغلب الفلاحين أقنان بيشتغلوا عند البشوات. أبناء الطبقة الفقيرة غير ممكنين وضايعين. الوظائف قلت والفساد زاد والفجوة الطبقية أصبحت رهيبة والثروة أصبحت مركزة في يد قلة. ولو تقرأ مثلا القاهرة 30 أو القاهرة الجديدة النجيب محفوظ، هي كانت بتجسد هذا العالم اللي فيه مفارقة رهيبة جدا. وعبد الناصر كان فاهم أن لا يمكن لهذا البلد أن ينهض إلا بتمكين الفقراء وإعادة توزيع الثروة. لا، الإخوان ما كانوش عايزين كده. الإخوان كانوا عايزين يسيطروا على السلطة ويتحالفوا ويسيطروا على رأس المال وتستمر الأمور كما هي. فحصل صدام 54 واللي انتهى وكمان 65 انتهى بمواجهة شاملة مع الإخوان لم تقتصر على الجانب الأمني، بل أن جمال عبد الناصر طرح مشروع سياسي وطني قومي كبير استوعب الطاقات، حمل إنجازات اقتصادية مشهود لها، مصر دورها الإقليمي كان كبير. هم تراجعوا بشكل رهيب جدا، يعني كادوا أن يندثروا لأن هناك مشروعات لولا جت هزيمة 67 يعني جعلت الناس تعيد تفكير في بعض المقولات اللي كانت بيطرحها جمال عبد الناصر. وأيضا جت تجربة السادات اللي حاول يواجه اليسار بإحياء اليمين الديني، فأعطى الإخوان قبلة الحياة وأعادهم مرة أخرى إلى الحياة السياسية. السادات رجل عسكري أيضا قتل من قبل الجماعة الإسلامية. ده صدام آخر مع المؤسسة العسكرية. ظلت المؤسسة العسكرية طول عصر مبارك من خلف الستار، يعني بعيدة عن الإدارة المباشرة للحياة السياسية، لكن كان الإخوان يدركون تماما إن هي المشكلة أمامهم الابتلاع هو الجيش. نعم. وحتى الشرطة كانوا يقولوا هي مقدور عليها، يعني في النهاية في اختراقات متبادلة وفي علاقات لكن المؤسسة العسكرية لها مكان. نعم صحيح. نعم. بعيد عنهم بشكل كامل.
في يناير تحديدا يا دكتور، او قبيل يناير. في يناير حصل حاجه اللي هي فكره ايه، رجعوا بشوف في يناير نقلوا انتقلوا من الاستضعاف الى التمكن، او من التمسكن الى التمكن مع الشعب، مع الجمهور اللي بدأ يتغطرسوا ويستعلوا على الحركة السياسية المدنية اللي كانوا بيختبئوا فيها، خاصة بعد نتائج استفتاء 19 مارس 2011. نعم. لكن بدأوا مع الجيش رحلة التماسكن، فحاولوا احتوائه وطمأنوه بأقصى طاقة ممكنة، وقالوا إذا أردتم خروجا آمنا فسنخرجكم مخرجا. إذا أردتم مثلا أموال الجيش وإمكانيات الجيش تبقى بعيدة عن المراقبة الشعبية، إحنا هنحقق هذا. طلع محمد مرسي وقال في إحدى المرات كان بيزور كتيبة وقال أموالكم في رقبتي، قال بهذا ودماءكم وما أعرفش إيه. فبدأ فكرة التحايل على الجيش لمرحلة حتى يتمكن من الدولة ومن المجتمع، ثم كان سينقض على يعني ربما نقفز يا دكتور لطبيعة البرنامج، نحن نريد أن نذهب إلى جزئية أخرى، وربما حضرتك في الكتاب في انتحار الإخوان يعني ذكرت شيء من التحليل لكيف كان يفكر الرئيس مرسي المعزول، لكن هناك أيضا كنت تقول هناك أفكار كانت تعشش في رأسه تؤثر على أسلوب حياته واتخاذ القرارات. كيف رصدت هذا يا دكتور؟ هو نفسه قال أنا اعتقادي وتكويني وترتيبي في جماعة الإخوان. فقلنا ما فيش مشكلة، ده بعد ما تولى السلطة ب7 شهور. قلنا اعتقاده كل واحد يحر في اعتقاده، تكوينه طبيعي، اللي يتكون في بيئة يسارية يتكون في بيئة يمينية، اللي يتكون في بيئة لكن المشكلة انه قال وترتيبي، يعني هو بيتصرف باعتباره الرجل الثامن في جماعة الإخوان. محمد مرسي كان ليه رئيس شعبة في الإخوان اللي هو أسعد شيخة، فأسعد شيخة كان بيأمر رئيس الجمهورية الذي اختاره المصريون، وهو يطيعه لسبب بسيط، أنه رئيس الشعبة التي كان فيها، لأن في مخيلة محمد مرسي وفي اعتقاده أن الجماعة أولى من الدولة وأولى من الوطن، ومن ثم هو يمتثل لنظامها وترتيباتها أكثر مما يمتثل لنظام الدولة وترتيباتها. ورأينا كيف أن المرشد في استاد المنصورة يعني قال له، طلب محمد مرسي منه انه يقيله من البيعه، لما كانت الناس بتقول ازاي احنا هننتخب واحد عنده بيعه لمرشد، وهل بعد ما يصبح رئيس الجمهوريه يقبل يد المرشد؟ فانت فاكر المشهد ان هو قال ايه، اقالوا من البيعه والثاني بكى. وبعدين بعد ما نجح اكتشفنا ان دي خدعه جديده. صحيح. فانا رايي ان جزء من سقوط الاخوان سببه حاله الحنق. انا من الذين يقولون ان الثورات تعود إلى أسباب نفسية أكثر منها أسباب اقتصادية واجتماعية. الناس ممكن أن تتحمل، يعني مش بالضرورة أن المجتمعات اللي فيها فقر أن الفقر يؤدي إلى ثورة. نعم. ومش بالضرورة المجتمعات اللي فيها تفاوت طبقي يؤدي إلى ثورة ولا الفساد. لكن الثورة تقوم، ممكن يبقى الفساد والفقر سبب للاحتقان النفسي. الثورة تقوم حين يبلغ الاحتقان النفسي من السلطة مداه. وأنا رأيي أن الاحتقان النفسي بين المصريين وبين سلطة الإخوان في سنة واحدة كان أضعاف هذا الاحتقان الذي كان على الحزب الوطني. طيب. لأن كل شخص عصر ليمونة في طابور، كل شخص رآهم وهم يتمسكنون، كل شخص صدقهم وهم يعرضون برنامج نهضة. كل هؤلاء بعشرات الملايين شعروا أنهم خدعوا وأنهم قد ضحك عليهم، فبدأ كل منهم يتصرف وكأن بينه وبين جماعة الإخوان صقر خاص. ولن يستريح إلا إذا أخذ هذا الصقر. فأي حد يعزف على هذا الوتر الغاضب كان لازم ينجح. أي حد كان عايز الناس تنزل بالملايين عشان تسقط حكم الإخوان كان لازم ينجح، لأن السبب البسيط أن الإخوان لم يكن أحد يجهز لإعدامهم بقدر ما كانوا هم يجهزون لشنق أنفسهم. دكتور عمار، بتشوف إن هم ما زالت قدامهم فرصة مرة جديدة بعد إعلانهم جماعة إرهابية، يعني فكرة العمل السياسي مرة جديدة، ربما يعني يفكرون أو أمور من هذا القبيل، بترى إن هم ممكن يكون لهم مستقبل في العمل السياسي؟ احنا بنتكلم عن جماعة وأفراد. الجماعة غير قانونية من 65 سنة، من 48. والأفراد موجودين وسط الشعب المصري. الفرد ممكن ينسحب من الجماعة ويخش أي تنظيم آخر، مشروع أو حزب، لا غبار على ذلك.
لا تنسى ان الجماعة الاسلامية مثلا حملت السلاح ضد نظام مبارك، لكن لما فكرت في المراجعات النظام قبل، يعني في الاول تلكى وبعد قبل، وانتهى الامر بالمراجعات. جماعة الاخوان هي الجماعة التي لم تراجع نفسها ابدا، يعني على عكس الجماعات الاخرى. حتى الجهاد راجع نفسه، او جناح من الجهاد، في كتاب سيد امام عبد العزيز شيخ دكتور فضل. نعم. الجماعة اذا راجعت افكارها، إذا إذا سحبت القيادات الوسيطة والصغرى أو الشباب الثقة من قيادتها، ورخصت نفسها باعتبارها جمعية أهلية، وتركت العنف، وقطعت الحبل السري بينها وبين أي تنظيمات تكفيرية أو إرهابية، وقالت أنها تريد أن تمارس السياسة من بابها الشرعي، وأسست حزبا على هذا الأساس، ونسيت وفكت ارتباطها بالتنظيم الدولي الذي يحركها. إذا حدث ذلك فلما لا؟ لكن هي المشكلة أن أنت بتتعامل مع جماعة لها فروع في يعني فيما تبقى من الوقت يا دكتور، بعد إعلانها جماعة إرهابية وما زالت هناك دماء تسيل في الشارع المصري في الحقيقة، يعني كيف تقرأ الخروج يعني بأقل الخسائر مما نحن فيه؟ هو في ناس بتتصور أن استمرار محمد مرسي في الحكم كان سيجنبنا هذا الإرهاب. هذا غير حقيقي. أنا أتصور أن محمد مرسي لو استمر في الحكم كان هذا الإرهاب سيكون أقوى وأقسى، وبرعاية الدولة وإشرافها وتبريرها. احنا كان عندنا حازمون أشبه بميليشيا مسلحة بتحاصر محكمة دستورية، تحاصر مدينة التاج الإعلامي، ولا تبريرها وصلت فعلا، تحرق صحيفة الوطن، وحرقت مقر حزب الوفد. الأعداد دي كانت هتزيد، وكانت هتبقى أكثر تنظيما. عندنا قبل 30 يونيو كان في تحذير ان في قنابل هتزرع وسط المتظاهرين. عندنا تجربة البسيج الإيراني اللي هو بيرهب الشعب الإيراني إذا أراد أن يحتج احتجاجا سلميا. عندنا عمليات إرهابية قامت ضد القوات المسلحة، ابتداء من 16 جندي اللي استشهدوا في رمضان بعد تولي مرسي، وانتهاء بآخر عملية ضد الجيش واللي اضطر يعمل بعدها عملية النسر. انت عندك خطة كانت موضوعة لاستنزاف الجيش، ان الجيش المصري تفتح له سيناء في حرب استنزاف، كل طاقته وجهده يلتفت إليها، ويترك الإخوان يبتلعون الدولة في الداخل. دي كانت اللعبة، ومن ثم العمليات الإرهابية كانت ستستمر وبشكل كبير، وكما قلت يا دكتور عمار يعني وبشكل ممنهج ورسمي ومشرعا وله أيضا مبررات. يعني كلمة أخيرة عن الكتاب والوقت ينتهي دكتور، يعني رسالة إلى من يشاهدنا الآن إذا أنا يعني ماذا سوف يجب؟ من الحاجات الخبر اللي تلقيته بفرح في الأيام الأخيرة أن هذا الكتاب سيترجم إلى اللغة التركية. وحتى كتبت على الفيسبوك جاييني أردوغان على تركيا رايحين طابعين بالملايين، لأن احنا عندنا في مشكلة بيننا وبين مش ليست مشكلة بيننا وبين الأتراك ولا بيننا وبين القوى السياسية التركية، ده مشكلة مع شخص اسمه رجب طيب أردوغان وحزبه الذي يتصرف باعتباره جزء من جماعة الإخوان ويريد أن يتدخل في الحياة السياسية المصرية. أعتقد أن هذا الكتاب ربما هو إلى جانب روايتي سقوط الصمت كلاهما حمل نبوءة بسقوط حكم الإخوان، لأن الكتاب ده انتهيت منه في مايو أو في منتصف مايو 2013 قبل ثورة 30 يونيو ب 45 يوم، لكن هو صدر بعد الثورة لأسباب تخص الطباعة. الفكرة تنطفئ فعلا، بريق فكرة الإخوانية آخذ في الانطفاء والانزواء. الأخلاق سقطت لأن الناس وجدت هو بين القول والفعل بشكل كبير، وجدت كذبا منظما يكذبون كما يتنفسون، أو أن الكذب قد تحول من عادة إلى عبادة، وتصدع التنظيم بالقطع أن التنظيم الآن ليس بقوته وتماسكه التي كان عليها قبل ثورة 25 يناير. دكتور عمار، ساعات ويبدأ عام جديد إن شاء الله، كل سنة وحضرتك بخير، ويا رب يكون أسعد حالا من هذا العام الصعب جدا. وكلمة للمصريين الذاهبين إن شاء الله إلى الاستفتاء. هذا استفتاء على خارطة الطريق، استفتاء على ثورتي يناير ويونيو. هذا يوم يجب أن يكون كل الناس حاضرين. الناس نزلت في 30 يونيو، هم شككوا في العدد وقالوا فوتوشوب وقالوا 160 ألف فقط. أنا أتصور أن الفرصة التي تثبت للجميع الضربة القاضية زائد 26 يوليو لما الناس استجابت لتأسيس شرعية جديدة وإثبات فعلا أن دي ثورة وكان لها مطالب، وأن الإخوان ما كان لهم أن يستمروا في حكم مصر نتيجة إغضابهم لجموع المصريين. ضروري أن الناس تنزل لتثبت كل هذا. فهي
الدستور قد يكون هو لب الموضوع، لكن ليس كل الموضوع. نعم. الموضوع ان هذا الاستفتاء هو استفتاء على خريطة الطريق، استفتاء على المسار الثوري، استفتاء على المستقبل وليس العودة إلى الماضي، تأسيس شرعية جديدة، لأن هناك طرف حتى هذه اللحظة يشكك في الشرعية الثورية ويريد أن يعيد شرعية أسقطها الشعب المصري. نعم. وهو الطرف الذي ارتضى بالشرعية الثورية بعد إسقاط حكم مبارك، والآن لا يرتضي هذه الشرعية. شكرا جزيلا الروائي والباحث في علم الاجتماع السياسي دكتور عمار علي حسن، صاحب انتحار الإخوان، انطفاء الفكرة وسقوط الأخلاق وتصدع تنظيم. شكرا جزيلا شكرا لك. جزيلا. وصاحب هذه النبوءة التي ربما جاءت مبكرا، انتهاء حكم الإخوان. شكرا جزيلا لك. شكرا يا حبيبي. شكرا لكم أيضا مشاهدينا الكرام، كل عام وحضراتكم بخير، كل عام وأنتم أسعد حالا إن شاء الله. ساعات ويبدأ عام جديد، نتمنى إن شاء الله أن يكون أسعد حالا من هذا العام شديد الصعوبة الذي مر بمصر. يعني نتمنى أن يحقن المولى سبحانه وتعالى دماء المصريين يا رب. حفظ الله مصر وشعبها. شكرا لحضراتكم مشاهدينا الكرام. تستطيعون مشاهدة هذه الحلقة إن شاء الله بعد ساعتين من الآن على الفيسبوك بعنوان الرفيق. وشكر خاص من أسرة البرنامج، من الإعداد الزميل ضياء حامد، ومن الإخراج الزميل مؤمن خيري، وزميلة أروى عبد الواحد، وخالص تحياتي محمد عامر. شكرا لكم مشاهدينا، وكل عام وحضراتكم في سعادة ونجاح إن شاء الله، وربنا يحفظ مصر وشعبها. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.